باسم الإله نبدأ ببدايتها، وباسم المحبة نصلي على الأمين. يا من خلقت الدنيا ومحبتها وبسط بركتك في الحين، ويا من شعت نجمتك سطعتها هي جميلة وفايزة بالزين، ويا من نقر الشيب في خجلتها قسوة الدهر والزمن الشين، ويا من حط الصبر في حمولتها شالاته من دهور وسنين، ويا من كون الجنين في رحمتها سهرة ومتعذبة واتنين. هي أمي شامخة بعزتها، هي المحبة وصدرها لحنين، هي جميلة وفايحة بفيحتها، هي الجنة ومفتاحها والدين. قداش ربت ومن جيل عرفتها، وقداش كانت ليه معوين، وقداش قضت من الزمن قسوتها، وقداش عدت من الدهر الشين. واليوم اليوم انعدد فضايل خصالتها، قولوا معايا الله يسترها مين. هي الحب والصدق في كلمتها، هي الهدي والنور والتبيين، نبصم قبلة على جبينها وسطعتها، عربون إخلاص والحب للوالدين.